السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الأحبة، أهلا بكم إلى لقاء يتجدد بكم ومعكم وبرنامج حوار في الشريعة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فما هو الحج؟ وما هو البيت العتيق؟ وما هي أركانه وسننه ومستحباته؟ هذه الأسئلة وغيرها سوف نطرحها إن شاء الله في هذه الحلقة، وفي حلقات مقبلة إن شاء الله سوف يكون الحج هو محور هذه الحلقات. وكل عام وأنتم بطاعة ومغفرة ورحمة وخير. بمعية الأستاذ الدكتور دائما أبدا أجدد الترحاب باسمكم جميعا لفضيلة أستاذي الأستاذ الدكتور عبد الحميد العبيدي. أهلا بك دكتور، وإن شاء الله سوف في هذه الحلقة يعني نستفيد فائدة اعتدناها من حضرتك أكيد، وإن شاء الله مشاهدينا سوف تترتب لديهم ولدى معلوماتهم ما يعينهم إن شاء الله على أداء هذه الفريضة، فريضة الحج. دكتور، بداية يعني حتى ندخل إلى هذا الموضوع القيم والمهم ألا وهو فريضة الحج، لابد أن نعرف ما معنى الحج. ما هو الحج؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. الإخوة المشاهدين قد وردت منهم اتصالات كثيرة يريدون معلومات عن الحج، لأن سفر الحجاج قريبا، ووفد الرحمن سيخرجون من بلادهم من كل أمصار العالم الإسلامي إلى حج بيت الله الحرام. فما الحج؟ ومتى شرع؟ وهل هو فريضة أم سنة؟ آدابه وأركانه إلى غير ذلك في حلقات متوالية استجابة لمشاهدينا الأعزاء. فنحن ننتهز كل فرصة يكون فيها مناسبة خاصة فنعطي أحكامها من حيث الشريعة الإسلامية. نفع الله بك وبعلمك دكتور. الله يخليك. الحج بمعنى القصد لغة. نعم، حججت إلى فلان أي قصدته بالطلب. كلمة الحج فيها لغتان: حج بكسر الحاء، وحج بفتح الحاء. أما الحج فالآية التي تلوتها حضرتك قبل قليل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وفتح الحاء قد ورد في قوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. إذن اللفظان فصيحان قد وردا في القرآن الكريم، ومن المعلوم أن القرآن الكريم جاء بلغة العرب، إنا أنزلناه قرآنا عربيا. فإذا الألفاظ المستخدمة في القرآن الكريم هي أساس كلام العرب وبقواعدهم التي يفهمون بها دين الله. إذن الحج والحج لغتان في هذه اللفظة، وقد وردتا في القرآن الكريم بهاتين الحركتين: كسرة الحاء وفتح الحاء. ومعناه في اللغة القصد. نعم. وشرعا قصد بيت الله الحرام بالزيارة. بالشرع نعم. باللغة قلنا القصد فقط، لكن بالشرع يضاف لها الحج هو قصد بيت الله الحرام بالزيارة لأداء المناسك، وسنأتي إلى هذه المناسك شيئا فشيئا. هذا معنى الحج. أحسنتم دكتور. طيب، يعني الحج إلى البيت العتيق الذي يعني يأتيه الناس من كل فج عميق، من كل البلاد بكل أجناسهم وألوانهم وأطيافهم في أيام معدودات. ما هو البيت العتيق ولماذا سمي بهذا الاسم؟ نعم. البيت العتيق هو الكعبة نفسها. نعم. التي هي في وسط المسجد الحرام. المسجد اللي حولها يسمى مكة، والكعبة نفسها تسمى بكة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. سمي البيت العتيق لأنه قد ورد أنه هو أول بيت في الأرض. أول بيت، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا،
إذن هو قديم وعتيق من هذا الجانب. نعم. وكلمة العتيق دكتور يعني من حيث القدم، من حيث طيب يعني وله معنى آخر، من حجه عتق من النار، فقد اشتق من هذا أو من هذا. يعني هي كلمة ممدوحة أم نسبة أو مرادفة للقدم أو البالي؟ الأخ الكريم، احنا عندنا مسألتين حقيقة كثير من الناس يطرحوها لكن لا يفهمون من هذا شيئا. ليس كل قديم سيء، وليس كل جديد حسن. ولذلك كثير ممن لا ثقافة إسلامية له يقول الإسلام قد مر عهده وجاء إلى أناس بداوة وانتهى دوره بهذه الحضارة، وكأن الحضارة نسخت دين الله. الحقيقة احنا عندنا مسألتين، اكو عندنا أفكار وقوانين وتشريعات، واكو عندنا أمور مادية. الأمور التشريعية والأمور العقلية والقوانين التي تحكم الناس كلما كانت قديمة كلما دل ذلك على صلاحيتها، وإلا لماذا بقيت إلى الآن؟ احنا عندنا في مسلة حامورابي في العراق في بابل، ونقلت الآن إلى فرنسا مع الأسف في أيام الاستعمار نقلت وترجمت. بعض المواد القانونية إلى الآن هي موجودة من أيام حامورابي الذي كتب هذه المسلة، ومع ذلك لم تنسخ مثل هذه الأحكام لأنها صالحة. صحيح من حيث القضايا المادية البيت الجديد أفضل من البيت القديم، السيارة الجديدة أفضل من السيارة القديمة، هذه في القضايا المادية. أما في القضايا المعنوية والأحكام وما يصلح الناس وما يفسدهم، كلما كان ذلك قديما كلما وهو موجود لحد الآن كلما دل على صلاحيته وبقائه، وإلا فليس هناك من قدسية لمثل هذه التشريعات. الديانات السماوية تشريعات قد أنزلها الله وألزم العباد بها، فكلما كان التشريع موثوقا عن نبي من الأنبياء غير محرف وكان قديما إذن هو من الأشياء الحسنة. فليس كل قديم سيء وليس كل جديد حسن. رائع جدا. احنا فقط احب انوه مشاهدينا الاحبه بان هواتفنا سوف تظهر اسفل الشاشه، وهي متاحه لتكون جسر التواصل وجسر المحبه ما بيننا وبينكم في حلقه اليوم من حوار في الشريعه. ننتظر اسئلتكم استفساراتكم ليجيب عليها الاستاذ الدكتور عبد الحميد العبيدي ان شاء الله. دكتور، يعني مواقيت الحج هذا الموضوع الذي ينبغي ان نبسطه بشيء من التفصيل، حقيقه يخلط عند كثير من المسلمين، حتى أحيانا من طلبة العلم أنفسهم لا يعرفون ما هي المواقيت. أخي ابن حجر كتب في مناسك الحج، ويوم هو راح للحج فهو دا يقوم ببعض المناسك، وقف بعد ما يعرف شو يسوي، فسأل الناس قالوا أنت ما قرأت مناسك الحج لابن حجر؟ قال لهم والله أنا ابن حجر. سبحان الله. لكن هذه مسائل ومواطن يعرفها من يعيش بها. قضية عرفة وتنتهي بكذا، ومزدلفة وتنتهي بكذا، والمشعر الحرام ومنى ورجم الجمار، هاي كلها مناطق يعني أماكن أهلها يعرفونها، والآتي يعلم على هذا. قال لهم أنا ابن حجر وما أعرف. يعني حتى حضرتك كما ذكرت بكة ومكة، يعني هذه الدقائق واللطائف لا يعرفها إلا الراسخون. إذن أصبح سؤال هنا كأنه فرض عين، يعني ما هي مواقيت الحج؟ الحقيقة هناك حول هذا البيت، حول بيت الله الحرام، مساحات من الأرض تسمى الحرم. منهم من يطلق الحرم على المسجد نفسه فقط، ومنهم من يطلق الحرم على الكعبة وحدها، ومنهم من يطلق فقهاء الشريعة يطلقون على ما يكون حول مكة من أماكن تسمى حرما. هذا الحرم لا يجوز لمن أراد الذهاب إلى الحج أن يتجاوز هذه المواقيت، أي هذه الأماكن، إلا ويكون قد أحرم. أكو إلها مسائل لابد أن تطبق. المدينة ومن يأتي عن طريقها من ذي الحليفة تسمى بيار علي، وكثير من الناس يصورون أنها نسبة إلى علي بن أبي طالب، لا، هي نسبة لرجل في القرن الثالث الهجري حفر هذه الآبار واسمه علي. ذي الحليفة 11 كيلومتر خارج المدينة المنورة، والصلاة على ساكنها باتجاه مكة المكرمة عليه الصلاة والسلام. هناك من كان في المدينة أو جاء أولا إلى المدينة لزيارة خير البشرية محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام، ثم جاء موعد الحج فيريد الخروج إلى الحج،
يخرج من المدينة إلى ذي الحليفة إلى آبار علي، هناك قد هيئت حمامات للاغتسال، ثم لبس الإحرام، ثم النية بالقلب وباللسان من ذلك المكان. وهذه مسألة مهمة جدا. نعم. كثير من الناس يقولون أنه النية في القلب ولا يشترط أن ينطقها باللسان. وهذا صح، يعني موجود عند كثيرين من الناس يقولون النية بالقلب. هي صحيح النية في القلب، ولكن الشاعر العربي قد قال إن الكلام لفي الفؤاد في القلب. نعم. وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا، ولذلك الإقرار في كل مسألة عند القضاء إذا نطق بها دل ذلك على ما يجعله في قلبه. فمن المتفق عليه بين جميع الفقهاء دون استثناء لا تكفي نية الحج بالقلب فقط، هذه لابد أن نخلي الإيد عليها. نعم. لأنه كثير من الناس يقول عندما يريد أن يتوضأ إذا دعا بعض الأدعية قال نويت الوضوء، يقولون هذا بدعة، وبدعة تذهب بصاحبها بالنار. أما شايف واحد يتوضأ دا يصلي يروح للنار. فالحقيقة هنا الحج لا بد من أن يشفع مع نية القلب اللسان، ويحدد أنا أريد التمتع، نويت التمتع أو الإفراد أو القران، لأن 3 أنواع سنأتي إليها تفصيلا ومعاني هذه الألفاظ. نعم. إذن لا يقبل حج إنسان إلا أن ينوي الحج على هذه الأقسام الثلاثة في قلبه ويشفع ذلك